هذا عماد خويا الكبير، ملي كنا صغار وهو يوصلني للمسيد، وكي راح بابا retraite خلى له طوموبيل، بصح دركا ما ولاش كامل يوصلني. والله ما سهلة حسية، بكري كانت هايلة حلوة، اليوم سمعت لي كلش. ملي كسب هاد الطوموبيل وانا نقول له بلي يقدر يولي chauffeur ب application mobile. خلينا صحابي نهار complet هما يخدموا عليهم، مع الاخر يتقاسموا فايده ما فيهاش. بصح مع l'application وصلني تخلص 10,000 في النهار والفايده كامل راهي ليك، وزيد اللي ما عندوش طوموبيل يعطولو طوموبيل يخدم بيها. و finalement عماد وصلني ويزيد يوصل واحد اخرين. شوف وصلني.